سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. الفيديو هذا حنعت لكم كيفاه تتحصلوا على اللون هذا البني الفاتح وجاي من تحت شوية مكلاخسي. تبعوا الفيديو الاخير حتشوفوا الطريقة بالتفصيل الممل. la couleur تاعها كان داير هكا، كانت مدايره بالياج هبطت لها ومن بعد بدلته للبني الفاتح. نعت لكم واش تحتاجوا كامل والمقادير بالضبط. انا استعملت la marque Morphose، هي la marque هي المخيره البنات، انا ننصحكم ديروا بها. اول حاجة بدينا حبيباتي بالرقم 7.3 من la marque Morphose الاشقر الذهبي. بديت حطيت نص tube كما تشوفوا، même pas نص tube، نفس الحجم راني قادرة نعت لكم بالتفصيل. ومن بعد استعملت الرقم هذا blond clair، حطيناه يكون clair على الاول باه يخرج اللون مليح. ثاني دوك نعت لكم الكمية اللي تحطوها. نعطيكم الطريقة بالتفصيل باه ما تروحوش عند الحفافه. تحطوا نفس الكمية اللي حطيناها مع الاول، même pas نص tube، تقدروا تقولوا نص tube. Après استعملت المكثف هذا الرقم تاعو دوك نعتلكم 7.0. المكثف هذا تحبوا تستعملوه في اندريا ولا في ال Morphose. انا استعملت اندريا حبيباتي، هذا به الصبغه تحكم مليح. وهنايا نستعملو سيجار برك من الموحد رقم تاعو 0.00. انا استعملت la marque Coloray. الموحد هذا يحنى les écailles وتاني يكلاخسينا الشعر. حبيباتي هذه la marque شوي ناقصه، لا ما لقيتوهاش تقدروا تستعملوا اندريا ولا في ال Morphose. وتاني من بعد نحطو حمصه برك من الاخضر من la marque Morphose، تحطوا حمصه دوك قدمه هذه الحمصه. هذا الاخضر كي تحطوا هذيك الحمصه راح تصحح لكم الاحمر. Voilà شوفوا قدمه. نعت لكم الفيديو هذا طريقه الصبغه بالتفصيل الممل كامل، رايحين تفهموا ورايحين تصبغوا شعركم وحدكم بلا ما تروحوا للحفافه. ومن وراها نزيدو نديرو من la marque Morphose بعد حمصه من الازرق. وش يدير؟ يصحح لنا البرتقالي، الاخضر يصحح الاحمر والازرق يصحح البرتقالي. نحطو نفس الطريقة. Voilà البنات. حبيباتي من بعد ما حطينا الصبغات كامل، انا استعملت l'oxydant 30 رقم 30 parce que 30 يكلاخسي الشعر، واللي حابة سما يخرج لها foncé تستعمل 20. بعد ما حطيت ال blondeur حبيباتي لازم لكم تخلطوا الخليط مليح مليح مليح، لازم كيما قاعدة ندير هكا وتحصلوا على النتيجة اللي تحصلت عليها انا، وتبداو تابليكيوها في الشعر. هنايا قسمت شعرها وبديت نابليكيها بالطريقة هذه. وهنايا كملت لها شعرها كامل بالتفصيل، وكي كملت خليتها تقعد بيه 20 minutes حتى ل 30 minutes. من بعد راحت غسلته كي كملت وانا لميت وغسلت هاد المزبله. وهنايا بعد ما غسلته وجبته لها وخرجت النتيجة هايلة اخلاه، و la couleur تهبل، نقول لها بصحتها جاتها تهبل تهبل. وانتم خليوا لي في les commentaires حبيباتي est-ce que عجبكم la couleur هادي، وجربوها لا عجبتكم. bye bye مع فيديو واحد اخر.